بسم الله الرحمن الرحیم. یا علی یا عظیم، یا غفور یا رحیم، انت رب العظیم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور. وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه. وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتهم خيرا من 1000 شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رغبتي من النار فيما تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين.